Avec cette vidéo, on va apprendre quelques connaissances autour d'un dipôle électrique nommé condensateur. في عندي ديبول électrique اسمه conducteur ohmique، في عندي ديبول اسمه pile générateur de tension، في عندي كتير، في عندي بوبين، في عندي كوندنساتور. احنا اليوم درسنا عن الكوندنساتور والكاركتيرستيك لهالديبول، وفينا نقسم هالشابيتر هيدا فينا نقسمه لثلاث اقسام. بروميير بارتي بنحكي فيها عن الكوندنساتور والكاركتيرستيك دو سو ديبول، والقسمين الباقيين هن واحد عن الفاز دو شارج، الفاز دو شارج الكتريك دان كوندنساتور وقت اللي بنشرجه للكوندنساتور. هلا بنشوف كيف بالفيديو الثاني ان شاء الله. وفاز دو ديشارج للكوندنساتور كمان وقت اللي بنفرغ الكوندنساتور، وقت بنستفيد من الانرجي اللي هي اماجازيني دون الكوندنساتور شارجي. فخلينا بالقسم الاول هون نحن اذا بالكوندنساتور، وحندخل لسي دي هون، نفوت على سيركوي ار سي هون لنشوف انه هون في عندي اليمون اسمهم هول، هذا اشكاله للكوندنساتور، هدول بسمون سيمبول لا الاليمون ريال يعني الحقيقي، هيك بالسيركوي الكتريك بيكون شكل كوندنساتور. هون في عندي انا كاميرا مع فلاش لتورجيني انه كاحد الابليكاسيون للكوندنساتور انه بقدر ممكن استعمله بفلاش دون كاميرا. ليه؟ لانه بصمد بيعمل ريزيرف للانرجي بداخل الكوندنساتور، فبتعطيني اياهم هي انستانتانيمون. الفلاش بيعطيني انستانتانيمون، فبيعطيني éclair très intense. L'éclair lumineux de très forte intensité d'une lampe flash d'un appareil photo se produit grâce بسبب مين؟ الكوندنساتور. اذا هذه احد الابليكاسيون لمين؟ للكوندنساتور. طيب نحن في عندنا هون انيميشن صغيره، انيماسيون ممكن نشوف فيها هون ماتيريو كوندكتور، اخذت منه اثنين بلاك كوندكتريس، هيدي بلاك وهيدي بلاك، ودخلت بيناتهم ايزولون دي الكتريك سميناه. هذا المعلومات اخذينها من الباك اون يعني. فهالدي الكتريك احيانا بنسميه فاي دو ميكا، بناخذ الفاي دو ميكا هو افضل شيء بالكوندنساتور. وهون حاطط لي بيل مشان نشرج الاثنين ارماتور، فاذا وصلت هذه ارماتور بالبلس، هلا حنشوف بالتفصيل بعدين، وهيدي بالموان، هون بتتشرج نيجاتيف الكترونات، وهون في عندي بيصير ايونات بوزيتيف على الطرف الثاني. هيك بنكون شرجنا مين؟ كوندنساتور، وهالشيء بالتفصيل حناخده ultérieurement. خلينا نشوف السيركوي الكتريك هون كيف ce montage électrique qui comporte un condensateur, une pile et un interrupteur ici et une lampe. Voilà, le condensateur ici étant vide, n'est pas chargé. On va charger ce condensateur en fermant l'interrupteur au moyen de la source de tension ici, la pile. إذا البطارية شو بتعمل؟ بدها تشرج الكوندنساتور عن طريق courant électrique. On ferme l'interrupteur ici. Voilà, observez comment les armatures se chargent positivement من فوق، لأن liée هذه الارماتور liée à la borne plus de la pile، والارماتور تحتانية صارت موان لأن liée à la borne négatif. هيك الكوندنساتور صار شو؟ صار شارجي. هيدا إذا بنسميه المود شارج دان شارجي ان كوندنساتور. طيب كمية الشارج Q على الارماتور بلس قد كمية الشارج كيو على الارماتور موان، نفس الكمية ذاتها كيو قد الكيو، لكن السيني مختلف. يعني إذا اعتبرنا فوق A وتحت B بنسمي الكيو A وكيو B، كيو B إيجال موان كيو A، نفس الكمية ذاتها بس نيجاتيف. فقديش قيمة الكيو A؟ كيو A قديش قيمتها؟ بدنا نجيب قيمة الشارج إلكتريك للارماتور A est égal, d'après cette formule observée, Q est égal C fois UC. علينا بس شو نعمل؟ نضرب الكاباسيتي للكوندنساتور بالتنسيون او بورن دي كوندنساتور. كيو ايجال سي يو سي. السي بالفراد، او فينا نقول ميكرو فراد او نانو فراد او بيكو فراد، حسب هون فينا نحولهم، بس السيستم انترناسيونال بالفراد، والتنسيون بالفولت، وطبعا الكيو بالكولوم. لو كوندنساتور اماجازين مثل ما شفنا هون بالسيركوي، emmagasine une énergie sous forme de quelle forme? Sous forme électrique. شوفوا هو énergie emmagasinée sous forme électrique. طيب قديش قيمة الانرجي؟ Quelle est la valeur de cette énergie emmagasinée? Est donnée par l'expression 1 demi CUC carré. يعني علينا بس نعرف انه قد قيمة التنسيون او بورن الكوندنساتور هون، طبعا قد قيمة التنسيون او بورن لمين؟ للبيل بعد ما بيتشرج طبيعي. فينا نحن نعرف طبعا، احنا اذا هلا فتحنا الانتربتور بضل مشرج الكوندنساتور، انتبهوا بضل مشرج، نستفيد نحن من الشارج تبعته ولو فتحنا الانتربتور. الريست شارجي. فينا نقدر نعرف التنسيون، اون بو ميزوري لا تنسيون او بورد دو كوندنساتور
à l'aide d'un voltmètre. Observez. Voilà comment on mesure la tension au bord du condensateur. Voilà 17,55 فولت. إذا التنسيون صار معي إياها والكاباسيتي للكوندنساتور بيكون هو عاطيني إياها بالفراد. بكل بساطة شو بعمل أنا؟ بستعمل هذا الفورمول. كاباسيتي معي إياها وإيسي معي إياها بالفولت. 17 مثل ما قلنا 17.55 au carré fois C. C مثلا معي إياها 5 فراد، بحطها 5 فراد طبعا الانرجي الكتريك اماجازيني بالجول. هذا الموضوع الأول عن الكوندنساتور بأول فيديو.